أذاكر فلاتر وزامرين إزاي؟ ده سؤال دايما أي واحد جديد وعايز يتعلم المجال، خصوصا تطوير الموبايل، عايز يتعلمه أو عايز يعرف هيعمل إيه عشان يذاكر بشكل مظبوط، أو إيه المسار. تعال أما نشوف. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم حسام حامد، موبايل ابلكيشن ديفلوبر فلاتر وزامرين. دايما بنسأل احنا ازاي نذاكر فلاتر وزامرين، او ايه الطريق اللي نمشي عليه. بص يا سيدي، الطريق ده عشان تعرفه لازم اول حاجة تسأل نفسك سؤال: هل انا عندي خلفية برمجية ولا لا؟ طيب، لو انا ما عنديش خلفية برمجية ابدأ بدارت على طول لو انت في فلاتر. طيب لو انا في زامرين ابدأ بسي شارب الاول، بعد كده اقلب على زامرين. طيب بالنسبة لو انا عندي خلفية برمجية، عندك خلفية برمجية خش برضو دارت لو انت عايز تخش فلاتر على طول. ولو برضو عايز زامرين بتروح على زامرين على طول. ايه ده؟ طب ايه الفرق في فلاتر؟ ما في الحالتين هروح دارت سواء انا عندي خلفية او لا. اقول لك انا الفرق: اللي عنده خلفيه برمجيه اول ما هيخش على الدارت عشان يتعلمه هيكون عارف الفرق ما بين الداتا تايبس والاستراكشر والاو بي، كل ده هيكون عارفه، فهياخده بسرعه جدا. على عكس واحد ما عندوش خلفيه برمجيه، اللي ما عندوش خلفيه برمجيه هياخد فيها وقت كبير، فهيحتاج ان هو يتعلمها. طب انا ليه قلت دارت؟ لان دارت اصلا سهله، تقدر تتعلمها بسرعه وهيقدر يستوعبها اسرع. فبالتالي بالنسبة لأي حد عايز يتعلم ممكن يبدأ بدارت عادي خالص. بس اللي ما عندوش خلفية برمجية لازم يتعلم الأول الداتا تايبس والاو بي وداتا ستراكشر وكو والاركتكشر باترن اللي هو الام في بي الام في في ام الام في سي، كل ده لازم يكون عارفه عشان يعرف اللايف سايكل بتاعة الموبايل كلها كمان. طيب برضو نعمل ايه بعد ما احنا بنخلص دارت ونكون فنشناه تماما؟ ابدأ اخش على الستيب اللي بعدها. انا دلوقتي بكمل كفلتر. ايه الستيب اللي بعدها؟ الستيب اللي بعدها يا صديقي اللي انت هتخش على فلاتر بقى نفسه. الاول هتخش في حاجات بسيطة: ازاي تعمل زرار تكست، ازاي تعمل صفحة لوجن. بعد كده تطور نفسك واحدة واحدة. طب اطور نفسي واحدة واحدة ازاي؟ اول حاجة تعملها تبدأ تربط بثيرد بارتي بسيطة جدا اللي هي اللي كل الناس بتعملها، الا وهي الفاير بيز. تحاول تعمل لوجن بس بالفاير بيز، فهتبدأ تتعلم واحدة واحدة وتطور من نفسك. هتبدأ الأول بفاير بيز، بعد الفاير بيز بتخش على جزء الاي بي اي. طيب بعد الاي بي اي انا اتعلمت دلوقتي فاير بيز واي بي اي، ابدأ نوع الستيب اللي بعدها، تنوع في الثيرد بارتيز مختلفة. يعني تشتغل في جوجل ماب، تخش تتعمق في الفاير بيز زي تعمل البوش نوتيفيكيشن، وتتعمق فيه اكتر في الكلاود فانكشن، تستعمل الهوستنج، تستعمل الستورج، ده بالفاير بيز. هل بس كده؟ لا طبعا، تستعمل بقى ثيرد بارتي مختلفة زي ما قلنا. في عندك تويليو غير الفاير بيز. بعد ما تشوف غيره من الثيرد بارتيز بتخش على المرحلة اللي بعدها الداتابيز. طب انا عايز اربط على داتابيز. فلاتر زي ما قلت لك في داتابيز بتعرف تربط عليها زي الماي سيكوال، انت ممكن مش هتلاقي لها ماتيريال كتير بس بتعرف تربط عليها. وفي داتابيز ما تعرفش. طب برضو لو انا عايز اربط على داتابيز اعمل ايه؟ بتعمل حاجة بسيطة، تبدأ ساعتها تخش نيتف سواء جافا او سويفت او كوتلين، وتقوم رابطها بفلاتر عن طريق شانل. كده يبقى انت بتطور نفسك واحدة واحدة في تعليم فلاتر. طيب انا دلوقتي اتعلمت فلاتر، اتعلمتها بشكل كامل، طب اعمل ايه برضو بعد كده؟ بعد كده بتبدأ بقى تخلي الكود بتاعك كلين كود. كلين كود بمعنى يكون مقري، وكل الفانكشنز بتاعتك مقرية، واي حد يمسك الكود بعد منك يكون عارف يشتغل عليه. طبعا ده غير الكومنتس اللي انت بتحطها على الكود بتاعك وخلافه. كده يبقى انت بتبدأ واحدة واحدة من جونيور ميد سينيور، تبدأ تترقى واحدة واحدة بالنسبة لفلاتر. في حاجة كمان وده نصيحة لوجه الله: ما تعتمدش ان انت تبص على السوق محتاج ابلكيشنات ايه زي الاي كوميرس بالذات، زي طلبات واوبر والكلام ده، وما تعتمدش ان انت تعمل حاجة زيهم. طب ليه؟ لان في وجهة نظر المتواضعة ده مش البريوريتي الاولى. البريوريتي الاولى ان انت تعرف تعمل الحاجات دي، الحاجات اللي جواها، مش انك تعرف تعمل ابلكيشن زي ده. طب ليه برضو؟ لان الابلكيشن بيختلف من كلاينت للتاني، سواء انت كنت شغال فريلانسنج او حتى شغال في شركه بتطلب منك مشروع واحد، مش هتحتاج ساعتها كل ده. ما انت كده ساعتها ضيعت وقت انت ممكن تهلكه في حاجات تانية او تستهلكه في حاجات تانية، حاجات تانية تتعلم بيها اكتر وتطور بيها نفسك. فدي نصيحه مره تانية: ما تجريش ورا السوق، اجري ورا الحاجات الفيتشرز اللي جوه الحاجات اللي مطلوبه في السوق.
يعني لو ابلكيشن زي طلبات، شوف الفيتشرز اللي جواه واعملها، انما ما تعملش ابلكيشن كامل زي طلبات، انت مش محتاج تعمل كل ده. هتضيع فيه بالظبط من شهر ونص لشهرين، ولو انت كمان مبتدئ هتقعد فيه بالتلات اربع شهور، لانك هتكون في حاجات مش عارفها. ما تجريش ورا السوق، ابني نفسك اول، وابني الفيتشرز اللي جواه، ما تبنيش الابلكيشن. بعد كده زامرين. طب زامرين نعمل فيها ايه؟ برضو نفس السؤال، عندك خلفيه برمجيه ولا لا؟ قلنا لو انت ما عندكش خلفيه برمجيه لازم تاخد اساسيات السي شارب اول. طب ليه؟ عشان السي شارب اول حاجه لغه مهمه جدا وتقيله جدا جدا جدا. تقدر تعرف انها داتابيز، تعمل بيها كونكشن ازاي، تعرف الفاريبلز، الاريز، اللوبس، ده غير الاو بي فيها قويه جدا. فبالتالي لازم تكون عارف الاساسيات منها على الاول. طيب بعد كده بتنقل على الزمرن، تبدا برضو نفس الفكره، تاخدها واحده واحده. تبدا الاول بصفح بسيطه، تبدا تعمل زرار، تبدا تعمل مثلا زي صفحه لوجن، نفس اللي انا قلته في فلاتر بالظبط هتعمله في زمرن. تبدا تعمل لوجن، بعد كده تربط بفاير بيز، بعد الفاير بيز تبدا تطور نفسك واحده واحده. طب ايه الفرق ما بين الزمرن وفلاتر؟ الفرق ما بين زمرن ان انت تقدر في زمن تربط على داتا بيز دايركت، لان سي شارب لغه قويه جدا، على عكس فلاتر ما تعرفش، فلاتر لازم تعمل ميثود تشانل وتربط من عن طريقها. بس ده الفرق بكل بساطه. فايه، اول حاجه زي ما قلت لك، تشوف البرمجه الاول عندك خلفيه ولا لا. واهم حاجه في البرمجه، اهم حاجه الصبر، وانك يكون عندك اراده، لان البرمجه بيبقى معظمها ايرور، فاوعى تيأس. السلام عليكم.